الشاعر عبد العزيز بن متعب الفقير العنزي. مساكم الله بالخير جميع. سما قاف القصيدة اللي عن أطراف الردى عذيه، على قد المقام اللي تنقل مستوى العالي. دعاني عادل المطلق وقلت أجيه يعني أجيه، دعاني عادل المطلق قلت أجيه يعني أجيه، وأنا لبيت له الدعوة عشان واحد غالي رفيقي، والرفاقة عز وابن أخي مع ابن أخيه، على وضح النقا ما هي على يا لال يا لالي. مشاريع الطواري شامخة بالعلم والتوجيه، حسب سجات هاجوسي بديت أرتب أقوالي. مراقيب الحديث اللي يدونها حسب ممليه، أنا لي أنظر فيها على كيفي وموالي. أنادي للمعاني والجزيل رد يا لبيه، أصفي من بعد تشويش فكري بالخل الخالي. طواريق القوافي ليلها دايم وانا ساريه، على دروب المراجل جيت اسوق ارتسابي الحالي. وانا ربعي من الويلان واصغر وايلي لارضيه، وانا ربعي من الويلان واصغر وايلي لارضيه، على تاريخنا تشهد مع الاقوال الافعالي. ومثل مالي فخر في لابتي عند القبايل فيه، زحول بالمراجل تاخذ الاول مع التالي. كذا واضح ولا في داخلي شيء واقول اخفيه، وقوفي بينكم تشريف واكبر رؤوس الاموالي. وسلامتكم والمعذره على القصور يا الربع.